بزاف كتبوا لي في les commentaires في الفيديو اللي فات تاع الشيكولاته تاع المايسترو، قال لك الشيكولا السوداء احسن. حنا جبنا هذه اليوم تاع 72%، يعني اللي ناقصه السكر. نجربوها ونشوف. هذه شوكولاتة تونسيه، شوف l'emballage تاعها ما شاء الله. والله شوف، انا بالنسبة لي نفضل هذه الشيكولاته مايسترو على الشيكولاته تاع الميلكا صراحه، لانه الشيكولا صح بنينه. donc نحلو هذه ونشوف. وكالعادة l'emballage تاعها الداخل ما شاء الله. المرة هذه وصلت ما شاء الله. شوف l'emballage تاعها، نزيدو نجربو ترى ال goût تاع هذه ونشوف. الحاجة اللي تعجبني في التوانسة عندهم حوايج ما شاء الله، يعني ال qualité تاع الشيكولا تاعهم يعني ما شاء الله. مرة شوية بس هذيك هي ذوقها، يعني كالعادة غير مخيب الأمل، 10 على 10. و dédicace لخاوتنا التوانسة و dédicace لمول الشركة هذه تاع المايسترو.